خواتاتي خوتي. اختي توتي، غنسولك واحد السؤال وجاوبيني. وصافي. شنو هو البرنامج اللي كتحلمي تشاركي فيه؟ في ماستر شيف. هاي هاي هاي، ايوا اختي توتي، الا قالوا لك وجدي لنا الفطار، شنو غتوجدي ليها؟ ندير القهوه، ايوا وندير معاها البطاطا. يلا هيا، كتسحب راسها في جزيرة الوقواق. اختي توتي، هذاك راه برنامج مستر شيف، الا درتي ليهم قهوة بالبطاطا غيجريو عليك بالكراته. اختي توتي، غنساي القهوه، نسايها، نحيدوها، شنو غتوجدي لهم من غير القهوه؟ عصير ديال البطاطا. اويلي اويلي اويلي. اختي توتي، دابا قولي لي راسك شنو فيه؟ البطاطا. اختي توتي، كملي كملي، شنو غديري من غير هذا الشيء؟ المسمن. ها الشي دابا عقلك ما بقاتش فيه البطاطا. يلا قولي لي هاد المسمن معاش غديريه؟ لاتاي بالبطاطا. اختي توتي، عقلك انت راه ما فيهش غير البطاطا، فيه البطاطا وعمي الحماش ورجلي نبعها. انت ماشي ديال الفطور اختي توتي، صراحة غنحيدو الفطور وغندوزو للغدا. شنو غتوجدي ليهم في الغدا؟ جزيرة الوقواق. هاي هاي هاي، ايوا دابا مزيان، الحمد لله حيدتي البطاطا. يقول لنا اختي توتي، هاد الجزيرة شنو غيكون فيها؟ البطاطا. اختي توتي، الله يرحم لك الوالدين، حيد البطاطا، بدليها حيت ما غتربحيش، بدليها. وصافي. دابا متفقين. يلا قولي لي شنو غديري في هاد الجزيره؟ ما البطاطا الحلوه. يلا حيدت لنا البطاطا العاديه، جابت لنا البطاطا الحلوه. اختي توتي، لا درتي البطاطا الحلوة راك ما غتربحيش في المسابقه، حيديها وديري شي حاجة بلاصه. شنو غديري؟ بطاطا فريت. سمعيني سمعيني سمعيني، الا قالوا لك ممنوع عليك ديري البطاطا العادية وممنوع البطاطا الحلوة وممنوع بطاطا فريش، شنو غديري؟ يلا. قرنيع مسلوق مع البطاطا. اختي توتي، نساي نساي الفطور ونساي الغداء، حنا غنجربوا معاك العشاء، ولكن ماشي دابا اختي توتي، حتى الفيديو الجاي، حيت شحفتيني صراحه. بغيت نقول لك جيبي لي نشرب، خفتك تجيبي لي الماء بالبطاطا.